اول شيء عن جد يعطيكم الف عافيه، كلكم كثير عم تتعبوا. المرضى بيكونوا ستيبل، فجاه بيرجعوا بيتعبوا. عم نضطر نحط على ميكانيكال فنتيليشن، وهلا على الفلورات صار فينا نحط على ميكانيكال فنتيليشن لانه صارت الاوفر نيد للريسبيراتوري سبورت وللميكانيكال فنتيليشن. المرضى كثير عم يتعبوا وانتم عم تتعبوا معهم كثير. ففي اشياء نحن بالاي سي يو عم بيتابعوها الار انز، هلا بخبركم عنها. يمكن اللي منه اي سي يو مش فاميليير مع الفنتيليتر رح يستصعبها، ونحن كعطول نحن بنستصعب قصص جداد على الميكانيكال فنتيليتر، وعطول عم نجرب نحن نكون نجرب نعمل ابديت، نجرب نتذكر. مش ضروري يكون ابديت واشياء جديده، عم نجرب نتذكر الميكانيكال فنتيليشن. يمكن انا لما اكون عم حضر كمان بتذكر قصص، وفي قصص مثلا بننساها. حبيت هون نعمل حط بيزكس للميكانيكال فنتيليشن، اشياء سهله ان شاء الله، وسهل نشوفها وسهل نتعلم. طيب اكيد لو كنا مباشر او مع بعض كان حيكون انتراكتيف احلى، بس للاسف بسبب الكورونا رح نكون على الميتينج على الاونلاين. فنحن بالميكانيكال فنتيليشن نحن بدنا نعمل بالثيوري فنتيليشن واند اوكسجينيشن. كاوتلاينز كيف بدنا نبلش؟ نحن حنحكي عن ventilation oxygenation, pressure cycling, volume cycling. عن المودز باختصار اسهل شيء ممكن انتم تتعاملوا معه. ventilator setting, indication to intubate, indication to extubate, management and other questions if you have some questions, some tricks to be updated عشان تشوفوا مريضكم اللي على mechanical ventilation. So first to understand mechanical ventilation هو physical, it's a physical model. يعني إذا نحن بنفكر فيه هو مثل كأنه it's a kind of sum of balloons موجودين بقلب اللنجز. هول البالونز small balloons حول الوول عندهم في vessels. نحن لما ناخد inspiration عم تنفخ هذا البالون، الهواء اللي عم بفوت فيه بقلبه أكسجين، وفي هول الفاسلز الموجودين على الالفيولا بصير في عندنا جاز اكسشينج، ناخذ الاكسجين ونعطي CO2. This is so simple. بالميكانيكال ventilation your patient is failing to take this oxygen and to wash out CO2 لسبب من الاسباب حنرجع نحكي فيهم. So it's a mathematical model، يعني pure mathematical. اكيد بيجي قصه الفيزيولوجيكال equation of motion, how the gas moves into the lungs and outside the lungs. Time constant, mean airway pressure. كتير مهم الايروي بريشر خاصة بمرضى الكورونا، كتير مهم بمرضى الكورونا. control variables, pressure, volume, door, phase variables, trigger, breath type patterns. هول اللي بدنا نحكي عنهم باختصار، بس ان شاء الله رح يعلقوا براسنا كلنا، وبعتقد ان شاء الله ما رح يكون في مشكله فيهم بعدين. سو مثل ما قلت لكم انا عندي تيوبين. هيدا التيوب اول شيء، هيدا التيوب اللي هو تيوب بعتبره اللي هي التريكيا، برونكاي وبرونكيولز. فنزل بهيدا القناه، يعني انا بعتبره قناه عم توصل الهواء، وبعدين وصل على هيدي البالون اللي قلت لكم هو بالون. سو انا في عندي ريزيستنس والاستنس وايروي بريشر. ريزيستنس بتجي من الايروي دايمتر. شو يعني؟ يعني اكيد كلكم مذكرين اللو فيزيك او الفيزيكال لو، كل ما صغر الدايمتر كل ما زادت الريزيستنس. يعني انا اذا بدي مثلا اعتبر بدي اشرب مي بكبايه، شربت بشاليمو كبيره، اذا كانت شاليمو كبيره بقدر اسحب بسهوله، اذا كانت صغيره بدي شد لاسحب. سو هيدا الريزيستنس. من وين بيجي الريزيستنس للمرضى او للناس؟ ممكن يكون مريض، ممكن يكون لا. اذا عنده COPD، اذا عنده سكريشنز، اذا مثلا التيوب ما patient intubated، اذا مثلا التيوب بلاش يسكر، هذا بيعلي لي ريزيستنس. الاستنس يعني elasticity، يعني قديش هاللنج بتفتح وبتسكر مثل المغيطة.
اذا كانت المغيطه رخوه بتفتح بترد دغري. اذا مثل الرسار، اذا شديت الرسار وفلت، يعني يمكن يكون في عندي هاي الاستنس او لو الاستنس according to the lung. شو يعني according to the lung؟ يعني انا عندي lungs نظيفه او منا ديزيز، ما في نمونيا، ففي عندها مجال كثير تاخذ انسبيريشن اكسبيريشن بكل سهوله. كل ما زادت الانفكشن، كل ما زادت الفايبروسيس، كل ما زاد الديزيز بدها تنزل الالاستنس. فاذا مثلا اعتبروا انا بدي اخذ كميه هواء 100 ملل على لنج عادي، يمكن تعمل لي بريشر ما بعرف 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر دو سنتيمتر ووتر. اذا كانت ستيف يعني في كثير حواليها وما عم يقدر يفتح، بدها تشد كثير هيدا البالون اللي هو الالفيولاي، بدها تشد كثير لتقدر تفتح. فاذا شو على البريشر. اوكي، فاذا ريزيستنس دلتا بريشر على دلتا فلو، يعني تشينجينج بالبريشر على هيدا الفلو مثل ما قلنا بشكل عام هن. والالاستنس دلتا بريشر على فوليوم، مثل ما قلنا انه قديش هيدا البريشر عم تعلى كل ما الفوليوم عالي. نستنتج كلنا انه انا في عندي equation of motion of the gas, of oxygen and of the volume that I'm delivering to my patient او of volume that I'm taking بعدني مش intubated. to deliver this tidal volume to a patient او to a normal individual بدي resistance. هيدا الريزيستنس اللي هو التيوب، قديش كبر التيوب، resistive pressure plus elastic pressure. يعني هول الاثنين مثل ما قلنا. انا عندي مثل شاليمو حاططها مدتها على بالون عم بنفخ فيها. اذا كان الريزيستنس كثير عالي ما حقدر انفخ منيح، واذا كان الالاستنس عندي كثير واطي يعني ما بيقدر يعمل الاستيسيتي جود الاستيسيتي كمان، ما رح اقدر اعمل جود انفليشن للبيشنت على الايرواي بريشر. حنحكي عن الميكانيكال فنتيليشن. فاذا حنط هذا البيشنت صار انتوبيتد، شو هن البارامترز وكيف حتشتغل هيدي الماشين؟ انا حاطه ماشين لريح مريض. اوكي، في شيء بده يعمل له تريجر، يعني بده يعمل له ستيميوليشن لهيدا الماشين، انه هيدا الماشين مش رح تشتغل لحالها. اوكي عم تشتغل وصاروا مور سوفيستيكيتد، بس شو هو التريجر هاو ات ستارتس؟ مثلا حقلها للماشين انه انا بدي هيدا المريض ياخذ فوليوم 450 او 400 نعتبر. when it will start، مثلا اعتبرت respiratory rate 10، كل 10 سكند بده ياخذ 1 respiration يعني يعمل سايكل. فاذا كل ما صارت 10 سكند هيدا التريجر تبعه للانسبيريشن. سايكلينج امتى بتخلص؟ امتى الاند اوف انسبيراتوري فلو؟ مثلا انا بدي اعطيه 450. كيف؟ اذا شايفين اكيد كلكم صرتوا شايفين فنتيليتر، بس اكيد مش الكل بيطلع بالكيرف. الكيرف بتطلع وبتنزل، يعني بتطلع للماكسيموم اللي هو البيك وبترجع بتصير مثل فلاتنينج، بعدين ترجع بتنزل. اللي هي بتنزل بكون عم كمل الفوليوم. نحن بنقلها للفلو او اكسبيراتوري سنسيتيفيتي. اذا بتطلعوا بالاكسبيراتوري سنسيتيفيتي بكون حاطين لكم في ونقطه فوقها وبيحطوا لكم تحتها السنسيتيفيتي. هيدي السنسيتيفيتي بحطوا 25%. هيدي السنسيتيفيتي يعني بس يصير المريض عم ياخذ بس 25% من الفوليوم اللي هو لازم ياخذه. مثلا نعتبره نحن عم ياخذ 400، 25% من ال 400 يعني 100 تقريبا. اذا صار الفلو 100 ملل بير سكند، ساعتها بيقلب الريسبيريتور اوتوماتيكلي على الاكسبيريشن، يسكر وبيفتح الاكسبيراتوري فالف. ثاني شيء limiting how to continue. It places a maximum value on a control variable: pressure, volume, flow وtime. يعني شو يعني انا عملت inspiration وحددت الاكسبيريشن. طيب كيف بدها تمشي هاي؟ كيف بدها تعمل؟ بدها تمشي على فوليوم معين، على كنترول معين، او بعطي فوليوم. اكيد كلكم عم بتشوفوا نحن او يمكن تسمعوا حطيته اسيست كنترول على فوليوم 450
او مثلا على بريشر كنترول، على بريشر بي اي انسبيراتوري بريشر 25. شو يعني انا هيدا الماشين اعطيت فوليوم كلياته، بس يخلص هيدا الفوليوم كلياته بتوقف الماشين. اوكي، او بريشر اذا علي للبريشر لل 25 هو انا حاطته، ساعتها بنقول بدها توقف الانسبيريشن وتوقف الفوليوم، او فلو او تايم مثل ما قلنا التايم حسب تايم سايكل. طيب هلا دخلنا بالجد. بالمبدا حطينا بيشنت على ميكانيكال فنتيليتر. اوكي، شو واجبي؟ شو بدي راقب؟ هيك حطيته ومشينا. بدي منكم شغله كثير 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 مهمه. بالمبدا نحن عم بتصير بالاي سي يو، بس اللي عم اقول لكم اياه انه ممكن كثير يصير في مرضى انتوبيتد بالفلورات، وهلا رح يصير في اي سي يو ثاني. فشو بدي راقب؟ شو بده يراقب النيرس؟ نحن عندنا تيم، وهذا تيم ميديكال تيم، يعني النيرس منه موظف ميديكيشن. نيرس هو متمم للطبيب، والطبيب متمم للنيرس، والانهاليشن متمم لكل التيم، يعني كلنا متممين لبعض. جيت انا والله قلت لهم انا حطيت هذا البيشنت على فوليوم كنترول، شو بدهم يراقبوا؟ بدي راقب هذا المريض، اوكي رح راقب ضغطه، رح راقب حرارته، رح اعطيه ادويته، بس انا عندي بيشنت على ريسبيريتور، فتت لعنده عم تزمر هالريسبيريتور، بدي اطلع. نحن بالاي سي يو متفقين انه كل حدا بالاي سي يو هذا اللي عم بيصير عم يكتبوا مرتين لثلاثه بالنهار قديش البيك اير واي بريشر، وشو يعني البيك اير واي بريشر، وليش بدنا ننتبه للبيك اير واي بريشر. بيك اير واي بريشر اتس ميجرد ات ذا اير واي اوبننج. يعني اذا بتلاحظوا انا لما ببلش المريض ياخذ، كلكم بدكم تبلشوا تشوفوا الجراف، بياخذ اول شيء الفوليوم بيكون كثير، لانه بعدها فاضيه الالفيول، بعدها فاضيه اللنج، ببلش الفلو بيكون كثير شوي، بتصير تعمل اكسبانشن اللنج، على فتره معينه بترجع تنزل. على اول اكسبانشن، على اسرع اكسبانشن لللنج هو البيك اير واي بريشر. اوكي، it represents the total pressure needed to push a volume of gas into the lung. يعني اول بوش، هيدا اول بوش. هلا خبركم عنها كمان شو المثل. البيك اير واي بريشر مثل ما قلنا ريزيستيف بريشر بلس الاستيك بريشر بلس البيك. اوكي، هول حتشوفوهم كثير عم يشوفوهم بالاي ار، وعم يشوفوهم بالاي سي يو، بس مثل ما قلت لكم هلا بالفلورات الكل بده يشوفهم. فاذا انا هيدا المريض، حنرجع للاكزامبل البالون. انا جيت اول ما بلشت نفخت بهيدا التيوب ونفخت بالبالون، بنفخ وبالاخر خلص كبر هيدا البالون. اول ما بلش انفخ هيدا الفلو اللي خلى الهواء يقدر يفوت، وبصير بيفوت بعدين بسهوله. فاذا البيك اير واي بريشر كثير مهم. مش لازم البيك اير واي بريشر يعلى اكثر من 35. اذا علي اكثر من 35 في ريسك لباروتروما ولفوليوتروما بعدين اذا كانت الماشين عم تعطي فوليوم كثير. فاذا بيك اير واي بريشر عالي ما بتركه، ولا بقول الارم وقطع. اوكي، هاي شغله. فاذا انا سكرت هذا البالون، خلص البالون، خلص الانسبيريشن، صار مليان. انا عندي هذا البالون. طيب 450 اعتبره 450. ليش عم نحكي 450؟ اغلب المرضى عم نحط لهم 450 حسب الايديال بودي ويت. يعني رفلي تقريبا هالقد، نحن 6 ملل بر كيلوغرام. فهذا ال 450 عند شخص عادي ممكن تعمل بريشر بالايرواي، تعمل بيك بريشر 15 وتعمل بلاتو بريشر اعتبره 12. عند بيشنت ستيف لانجز ممكن ل 350 مش ل 450 تعمل لي بيك 60 وتعمل لي بلاتو يمكن 45 اللي هو كثير خطر. شو يعني بلاتو؟ فاذا قلنا نفخنا هذا البالون، اول ما بلشت اعطي هواء وانا عم بعطي هواء يعمل بريشر عالي. اذا هذا البيك، اول بريشر عم تجي على اللنج، على البالون. هاحكي قصه البالون لانه هو كله نفس الشيء. من بعدها سكرته هذا البالون، بدي اقيس البريشر والايكواليزيشن للفوليوم كله. فعندي فوليوم بقلبه جوا، فاذا صارت على كل الوول كل البريشر هي ذاتها.
فاذا هيدا البالون كل الوول تبعوله صار في عندي نفس البريشر اللي هي بلاتو. when stopping inspiration بصير في عندي البلاتو. كمان اذا انا البلاتو اكثر من 30 يعني هيدا ريسك لباروكروم. Resistive pressure is the product of circuit resistance and airflow. This is the resistive pressure occurs in the ventilator circuit, the endotracheal tube. فإذا السيركوي ما ننسى في عندي أنا حدا حاطط له مبريش في صار في عنده endotracheal tube وكم في secretions حواليه. عم تشوفوا كيف قديش بالكورونا secretions عم يكونوا thick وسماك ولازقين تلزيق وعم يصغروا كثير الدايمتر. في عندي السيركوي يعني هو اللي جاي من الريسبيريتور على البيشنت and the patient's airway. يعني يمكن هذا البيشنت airway يمكن هو ازماتيك، يمكن هو COPD، يمكن هو اصلا عنده مشكله بالايرويز. نحن بعدنا عم نحكي عن التيوبينج والايرويز. الاستيك بريشر is the product of elastic recoil يعني مثل الغدار شديناها بس نفلتها. هيدا اسمه elastic recoil of the lungs and the chest wall elastance. chest wall elastance شو هي؟ chest wall elastance هو مثلا نعتبره واحد اوبيز، يعني انا هيدا الchest wall ما بيقدر يفتح مزبوط. اذا حدا اوبيز كثير هو اللي عم نشوفهم شفناهم بالاي ار وشفناهم بالاي سي يو، هذا الاوبيز ما بيقدر يفتح اللنجز منيح لانه في عنده chest wall elastance كثير صغير لانه هو اوبيز يعني ما بيقدر يفتح اللنجز. هذا منطقي. It increases by increased lung stiffness and restriction. restriction يعني بحد، يعني أنا في عندي محدودية لهاللنجز حتى تفتح لأنه في عندي huge abdomen. Okay? So it increases with lung stiffness. For example for fibrosis. مش ضروري بس يكون fibrosis، يعني أنا إذا عندي مريض ARDS يعني كل الالفيولاي filled with fluids. إذا عندي كورونا patient كورونا كل عم بتشوفوا السكانرات كلها عم تكون bilateral infiltrates، يعني ما عندها مجال اللنجز تفتح. or restriction of the chest wall or diaphragm, tense ascites or muscle obesity. Okay, so pressure ventilation versus volume ventilation. طيب اللي عم بتشوفوه بالكورونا غير اللي كنا نشوفه قبل الكورونا. اللي عم نشوفه بالكورونا انه كثير عم نروح على pressure control ventilation. البريشر فنتيليشن versus فوليوم فنتيليشن مثل ما بيقول اسمه، نحن بنحط هذا المريض على اسيست كنترول. اسيست كنترول اتس اسيستد يعني عم يتفرج، يعني عم بيعمل كنترول. اسيستد ات كنترول يعني عم بيتفرج عليه للمريض كيف عم بيعمل الانتراكشن مع الماشين. اتس كنترول، عم تعمل له كنترول، يعني عم تسيطر على كل شيء باللنجز عشان نعمل له كنترول عشان نقدر نعمل له جود اوكسجينيشن ونعمل washing CO2. So if you have pressure ventilation, بالpressure ventilation أنا I'm controlling the pressure. بالvolume ventilation I'm controlling the volume. يعني بالvolume ventilation عم بعطي الvolume. نحن عادة كنا معودين على الvolume لأنه ما عندنا هالairway pressures اللي كانت كتير عالية. هلا عم نشوفها أكثر وأكثر. كنا بالقليل لنحط البريشر. أنا الفوليوم ثبتت الفوليوم. أنا بدي هذا المريض ياخذ رفي 450. أخذ 450 أكثر شوي أقل شوي بهذا المود البي سي بلس أو البي ار بي سي بتعمل لها كنترول عشان ما تعلي الايروي بريشر. بس بالمبدأ ما كنا نشوف كثير ايروي بريشر. البريشر كنترول عم ثبت بريشر، عم ثبت البريشر. يعني انا ما بدي اقول على الماشين ما تعلي البريشر تبعه لللنجز اكثر من 35 لان اذا تعلينا اكثر من 35 المريض عم يتعب. and I'm controlling my patient. انا قلت لكم بدنا نشوف البيك وبدنا نشوف البلاتو، بدنا ننتبه عليهم بتصير البريشر كثير عالي عند المرضى. البلاتو كيف تشوفها؟ تحت في شيء اسمه انسبيراتوري كوز. مثل ما قلت لكم انا نفخت بالون، قطعت الريزستيف ماجرز وقطعت الالاستيك ماجرز، بس نفخت هالبالون بسكره اللي هو اللنج، سكره تشوف بكل اللنج وبكل الالفيولار وبكل السوفت تيشو اللي موجوده قديش البريشر. سكر وشوف قديش البلاتو بريشر. البلاتو بريشر ممنوع تعلى اكثر من 30. اوقات اذا المريض كثير ستيف فينا نعلي اكثر شوي.
طيب فاذا هيدا البيك والبلاتو اللي انا عم اقول لكم لازم ننتبه له. طيب شو هن البريشر مودز؟ البريشر سايكل مود هي بريشر سبورت اللي هي سبونتينيوس، اللي بنحط بريشر مع بريشر سبورت قبل ما نعمل له، نحن عم نعمل ويننج قبل ما نعمل اكستبيشن. بريشر كنترول فنتيليشن واللي كثير عم تشوفوها جماعه الاي سي يو عم تشوفوها كثير، وكانتوا كلكم بتشوفوها لانه كل اللنجز ار فيري ستيف، فعم نحط بريشر كنترول، عم نقول له للمريض خذ انسبيريشن، خذ فوليوم قد ما بدك لتوصل لبريشر مثلا 25 بيك بريشر او مثلا ايروي بريشر 25 ومنخلي له البيك. سي باب وباي باب، هول السي باب والباي باب اكيد ناقص نازل. فوليوم سايكل مود كنترول واسيست كنترول واي ام دي او اس اي ام دي. هدول الاس اي ام دي عاده ما كثير عم نستعملهم لانه ما كثير ببينوا انه افكتيف عند المرضى، فاذا اسيست كنترول مينلي واس اي ام. اوكي، فاذا حكينا عن البريشر كنترول، خلينا عم نحكي عن البريشر هلا. بليز اهم شيء البريشر، اهم شيء مرضاكم لما بصيروا عم كنترول فنتيليتر حطوا البيك بريشر والبلاتو مرتين اتليست بالشفت تبعكم، وانتم كل ما تفوتوا عند المريض على كنترول فنتيليتر بدكم تشوفوه بس خلص، بس تطلعوا تطليعه بتبينوا هيني كثير. فاذا بريشر كنترول I'm controlling the pressure بس it's assisted mode، يعني assist control mode بس pressure mode. بريشر سبورت مثل ما بقول اسمها، هديك اسيست كنترول، كنترولد مود بريشر كنترولد. البريشر سبورت I'm supporting، عم بدعمه، يعني انا مش عم بعمله بس كنترول، يعني مش كنترولد كل شيء. I'm supporting my patient by a pressure مثل ما بتعرفوا كلكم، المفروض بتعرفوها هيدي كلكم شايفينها. انا I'm overcoming كل tubing resistance، يعني عندي هيدا التيوب اللي هو تريكيا والايتي تيوب بقلبها السيركوي كلهم بيعملوا بريشر، يعني بيعملوا ريزيستنس. بريشر كنترول فنتيليشن حكينا عنها. بالبارامترز تبعهم تريجرد باي تايم، ليميتد باي بريشر، مثل ما قلت لكم بضل ياخذ فوليوم ليوصل للبريشر اللي انا حاطه 20 ملم، 5 ملم، 30 ملم، حسب ما بلاقي مريضي بيتحمل. طيب بريشر كنترول فنتيليشن، عم تلاحظوا انه بالبريشر كنترول فنتيليشن بدنا على طول هلا كل البيشنتس حاليا ما عم بيكون حدا ستيبل. يعني مثلا كنا نحن متوقعين قبل هيك انه والله بنحط مريضنا بنقعد نراقبه على السكرين وفي سكرين. الموضوع غير هيك كليا، الموضوع انه نحن كل تكه عم نفوت لعند، كل تكه عم ننفس، كل تكه عم يعني يمكن نحن كان النيرسينج وكان خاصه بالاي سي يو ما في مجال، يعني كل ما في، يعني ما عم تقطع نص ساعه ما في حدا جوا يعني. ف adjustment of mechanical ventilator عم تكون so frequent to adjust the parameters and to have the adequate or the targeted oxygenation and the targeted pressure. CPAP and BiPAP مش رح احكي كثير عنهم. indication of tachypnea, hypoxemia, use in conjunction with weaning protocol, obstructive sleep apnea. نحن CPAP وبايباب ما كثير رح نستعمل، يمكن بكل هول الشهرين اللي قطعوا من 27/8 انا من عليه استعملت مرتين بس البايباب، ما كثير عم نستعملهم. ايمتى عم نستعملهم واللي عم يصير انه استعملت البايباب وقلت لنا ما بدنا نستعمل بايباب، بس استعملنا هون عند مريضه COPD severe COPD. she was conscious, she was doing well and you save her from intubation before intubating her، يعني تحسنت كثير منيح وقوة CO2 عندها. ف whenever you give the patient a chance to prevent the intubation, you can use it in a negative pressure room. وهذا اللي عملناه، حطينا لها المريضه بالنيجاتيف بريشر بالاي ار او بالاي سي يو عندنا فوق. السي باب للبيشنتس للسليب ابنيا، وهول الانديكيشنز used in conjunction with bronchodilators, steroids, antibiotics الى اخره. وبالويننج بروتوكول مثلا والله انا في عندي مريض COPD بدي اشيله، بدي احطه على بايباب، يعني انا عم شيله بغرفه نيجاتيف بريشر، بروم نيجاتيف بريشر، فما بدنا نخاف من البايباب. ما في شيء شغله وحده بس بدي اقول لكم اياها بليز. بالكورونا كل شوي عم يكون في ابديت، يعني مثلا اول ما بلشنا اول تريننج عملناه حكينا عن الايرلي انتوبيشن. لقوا بالستاديز انه الايرلي انتوبيشن عم تعمل انجري مور، انجرينج ذا بيشنت.
it's injuring more the patient. So في كتير اوقات ما عم نعمل early intubation. في قصص رح تتغير اكيد خلال الوقت مع الوقت، يعني ما في شيء هيك خلص هو بلوك يعني منزل، ما في شيء منزل. يمكن شوي نبطل نستعمل البلازما، يمكن شوي نبطل نستعمل الريمديسيفير، يمكن شوي نصير نستعمل شو بعرف البنادول، يمكن نعالجهم بالبنادول، شو بعرف ما بعرف. بس اللي بدي اقول لكم اياه مش اذا استعملنا بايباب تقوم القيامه. ما قلتوا لنا ما بدكم تستعملوا بايباب يا خيي. طيب ما في ستادي نزلت انه بهذا المريض you can prevent intubation، خاصه patient obese و COPD. حرام حطيت على كلب الفنتيليتر عم بعمل لها انجري، عم بعمل لهم انجري للايرويز. اوكي. assist control mode قلنا هيدا assist and control. proportional assist هيدا شوي مود sophisticated، موجودة عندنا على الريسبيريتر على ال 980، يعني اللي هي the most sophisticated respirator موجودة بالمستشفى اللي هي بتنبنى. هيدا it's a proportional assisted ventilation للبيشنت، يعني نوع من spontaneous mode. بس هيدا المود assist مثل ما قلنا نحن assisted، يعني عم نراقب المريض and we are controlling him partially. It's partially controlled, partially assisted, but it's synchronized. ما بخفي عليكم مش كل المرضى عم يرتاحوا على هذا المود، يعني ما عندنا شيء منزل مثل ما قلنا، ما في عندنا شيء سحر. في مرضى بترتاح لانه كل مريض عنده فيزيولوجي خاصه. في مريض بيرتاح بيبطل يعمل فايتنج على هيدا المود، في مريض لا ما بيرتاح على هاي المود. كل patient is special، كل patient هو حاله خاصه. اوكي. طيب هيدا حتى نحكي عن proportional assist mode اللي هو ventilator assisted in proportion to patients instantaneous effort. It amplifies patient's ventilatory effort, giving patient freedom to adapt his own breathing. يعني patient عم يتنفس لحاله بس انا عم بعمل له بوش. مثلا اعتبروا واحد بده يمشي من هون لبرا، عم بمسكه بايده لنص الطريق، عم بساعده بنص الطريق وبرجع بقول له يروح لحاله. تخيل عم ساعد، يعني هيدي المساعده بتبلش ب 75% لتوصل ل 45%. بس نوصل ل 45% او 35% patients فينا نعمل extubation، يعني ما بقى بده سبورت كثير. it unloads. شو يعني unload؟ يعني عم تخفف حمل، عم تشيل حمل عن respiratory muscles and unaltered respiratory pattern allows synchrony. يعني هذا البيشنت should be synchronized with the machine، يعني هو مرتاح. allows synchrony between ventilator and patient neural ventilator drive. Settings percentage of assistance are adjusted automatically by patient air hunger. يعني البيشنت صار كثير عايز اكسجين فانا عم بعمل له اسيست حسب النيد. This mode is unlikely to cause respiratory muscle atrophy in chronically ventilated patients. فينا نحطه على patient حتى اوقات sedated، عم نقدر نحط patient على الباب او عم نحطه على spontaneous. ما تستغربوا، الايديال تبعوه الوينينج انه مريضك يكون واعي كليا، بس اوقات في patients sedated وعلى بروبوفول وعلى فنتانيل وعلى دورميكوم عم نحطهم سبونتينيوس وماشي حالهم عم ياخذوا نفس. اوريدي انا حطيته بالاي سي يو، عم براقبه بقلب الاي سي يو، يعني اذا اخذ نفس خليه ياخذ نفس عشان ما اعمل ماسل ويكنس. الادفانتج low airway pressure. كل حدا على الباب عم يكون low airway pressure. optimal weaning, decrease work of breathing. PAV has been used early and late in ARDS, hypercapnic respiratory failure and settings. يمكن كان لازم نحط settings قبل. المود، الريت، كلكم صرتوا تعرفوا الريت، التايدل فوليوم اور بريشر سيتنج صرنا كثير حكينا عنهم بس هيدا ريفيو. انسبيراتوري فلو، الاي تو اي ريشيو. هوليك حكينا عنهم كثير. الاي تو اي ريشيو يعني ما حكيت عنه. شو يعني اي تو اي ريشيو؟ واللي هو نحن عم نحطه عم ندونها على الشيت، واللي الشباب والصبايا كمان عم بيدونوها على شيت الاي سي يو. الاي تو اي ريشيو هو انسبيراتوري اوفر اكسبيرت. شو يعني؟ اعتبروا انا عم باخذ سايكل انسبيريشن اكسبيريشن كلها على بعضها 4 سكند 4 سكند. فيني احط الاي تو اي ريشيو 1 to 3، يعني يكون 1 سكند انسبيريشن و 3 سكند اكسبيريشن. امتى؟ بكون في عندي سي او 2 ريتنشن. فيني احطها حتى 1 to 1، وصل بالاي ار دي اس ل 1 to 1، يعني
يكونوا اذا 4 2 انسبيريشن 2 اكسبيريشن، بس هيدا بتكون شو على حساب على حساب السي او 2 ريتنشن. فممكن يعمل سي او 2 ريتنشن بالاي ار دي اس. اي كان انفرت ريشيو، حتى فيني احط 2 to 1، يعني 2 انسبيريشن مقابل 1 اكسبيريشن لحسن الاكسجينيشن. يعني هيدي الاي تو اي ريشيو كثير مهمه. انا لما بدي اعمل فنتيليشن ببيشنت اي ار دي اس في عندي مارج كثير كبير، او اقلب الاي تو اي ريشيو، بس ما لازم توصل بي اتش لقلب بسبب موضوع، او بدي وطي التايدال فوليوم، او بدي اقلب البريشر سيتنجز عشان ما يعلى كثير البريشر كثير عم نشوفها، او مثلا اذا بدي اعمل واشنج للسي او 2 بدي اعلي التايدال فوليوم. البيب it's a positive and expiratory pressure. يكون بتعرفوا الفيزيولوجيك بيب تبعولنا هو 3 to 5. هذا الفيزيولوجيك اللي نحن بنخليه. شو يعني بيب؟ حنرجع نقول it's positive and expiratory pressure، يعني نحن كلنا في سيرفاكتنت عشان ما تطبق كلها الالفيول، بس بريشر صغير بقلب النبض هو 3 ل 5 ملل مي بريشر، يعني بريشر يعني شوي فوليوم كمان، فبتضلها فاتحه عشان مش تعمل كولابس، ممكن تعمل كولابس فهيدا البيب. فانا ببلش ممكن بلش ب5، ممكن بلش ب10. في تيبل نحن بنشوف حسب الافاوتو فيني اعلي البيب، بس اكيد ما ننسى شو ما حعلي بيب لدرجه انه تعلى بلاتو بريشر اكثر من 30. اوكي، هيدا بنرجع لمرجوعنا انه انا بدي انتبه كثير منيح بمرضى الكورونا للايروي بريشر. FiO2 خلوا البيب عالي قد ما فينا، قد ما مسمح لنا ليكون البلاتو اقل من 30، بس وطوا الFiO2. ليش؟ لانه في شيء اسمه اوكسجين توكسيسيتي. هذه الاكسجين توكسيسيتي بتروح على شو؟ بسبب شو؟ بيعملوا فري راديكلز الاكسجين، ممكن تعمل انجري لللونجز، ممكن تعمل ديستراكشن لللونجز، ديستراكشن للسيلز، ممكن تعمل دبري بقلب الالفيول، عمل ديستراكشن اعمل بقلب الالفيول، وقتها عمل كولابس، عمل بكتيريا اوفر جروث. اوكي، فاذا قد ما بقدر بدي اوطي الافيول لوصل ل 60%. ما قدرت يعني ما فينا، يعني ما حنجي انه حتى اذا ما اعمل اكسجين توكسيسيتي بدي اوطي الافيول ل 60% ولو شو ما صار بالمريض. لا، التارجت لإلي PO2 60 PO2، يعني التارجت ساتوريشن 88 89 90 91 92 كتر خير. يعني انا ما بدي اوصل ساتوريشن ل 100%، خلي افيول 100% لتوصل ساتوريشن 100%، لا، بدي قد ما فيي كون ساتوريشن منيحه بين 88 و 93 بس بدي اوطي الافيول. اوكي، انسبيراتوري تريجر قلنا او تايم او فوليوم. طيب FiO2 بيب are adjusted in tandem. هيدا في التيبل بنحطه او بنشوفه نحن and we adjust according to pressures. طيب حكينا عنه collapse inadequate oxygenation despite 100% usual due to pulmonary shunting, collapse, atelectasis, pus-filled alveoli, water, proteins, ARDS, congestive heart failure, hemorrhage. Ventilator setting to improve oxygenation. البيب قلنا بتعرفوا كلكم البيب increase oxygenation, increase forced residual capacity، والبيب بحد ذاته هو بيعمل ريكروتمنت للالفيولا. يعني مثلا انا عندي الفيول هيدي مسكره، بعطيها بيب تفتح اكثر. طيب disadvantage increase intrathoracic pressure. حنرجع على نفس المرجوع ورح شدد، قلنا من اول الميتنج عم نحكي ورح شدد كثير. بيك ايروي بريشر ما لازم يعلى اكثر من 35، بلاتو بريشر ما لازم يعلى اكثر من 30، 32 33 اوكي منيح، بس ما بدي اشوف ولا فنتيليتر بيك بريشر 60 ولا فنتيليتر البلاتو بريشر فوق ال 40 اعتبره مثلا، لانه في مرضى عم يكونوا كثير ستيف ما عم نقدر نعمل لهم اوكسجينيشن، عم نسمح شوي لل 40 فجاه بتنط الايروي بريشر. هيدي مشكله كثير كبيره. اوكي، disadvantage rupture pneumothorax pulmonary edema. طيب ventilator to improve ventilation, respiratory tidal volume are adjusted to maintain expiratory volume and PaCO2. يعني انا اذا بدي اعمل واشنج للCO2 كلكم بتعرفوا بعلي tidal volume بعلي respiratory rate. انا انتبه tidal volume بالARDS patients ما بزيدوا اكثر من 6 ملل per kilogram.
كل ما قللت كل ما كان اقل انجري للبيشنتس. ليه؟ لانه هيدي انا عم بعطي مثلا اعتبره مثلا 500 او 600، ما هي الصفر يعني عم تجي على المناطق المنيحه اللي عم تقدر تاخذ فنتيليشن، عم بضربها على المناطق اللي تبعول اللنجز المنيحه. سو ريسبيراتوري ريت ماكسيموم ريت 35 مش اكثر. انا عندي وجهه نظر بالريسبيراتوري ريت، يعني انا اذا كبرت الريسبيراتوري ريت اوقات مثل كانه مثل قلتها، لانه اذا انا كبرت الريسبيراتوري ريت عم قلل الاكسبيراتوري تايم، فممكن يعني بدنا نشوف حسب frequent ABGs frequent monitoring. هول tidal volume 6 to 8 ideal body weight. الايديال بادي ويت هي للميلز ideal body weight للميلز 50 plus 0.91 times height. يعني هي الايديال body weight it's related to height in centimeter او in inch minus 152. In females 45.5 plus 0.91 times height in centimeter minus 152. يعني هي it's related to height. اوكي يعني حسب طوله للمريض. خبركم شغله بالنسبه لطول المريض، انا جبت المزوره وهلا ما قسته بس سألت، التخت هو رفلي 2 متر، فرشه تقريبا مترين، يعني بقدر اقدر قديش طول المريض حسب قديش ناقص من الفرشه او زايد عن الفرشه. انا مش عم لاقي اكثر من مترين، بس هي التخت مترين، فبهيدا بتقدر تقدر الطول. اي تو اي ريشيو والبلاتو صرنا حاكيين. Other means to decrease PaCO2, reduce muscular to decrease PaCO2, minimizing external carbon load. Permissive hypercapnia، حكينا عن permissive hypercapnia وinverted I/E ratio بالARDS. طيب هلا تقريبا خلصنا كل شيء، وخلصنا كل شيء عن الميكانيكال فنتيليشن بيزك، يعني small basics. Indication for intubation هبلش من فوق لتحت. brain إذا في عندي CDA، إذا مريض عامل جلاستوكوما سكيل أقل من 6، فإذا البرين بيكون جلاستوكوما سكيل أو CDA هيموراجيك أو إسكاميك، هذا بالبرين. أو نزلنا في عندي ايروي انجري، مثلا شفنا هون مثلا نعتبره بالانفجار اللي صار عمل ايروي انجري، دغري بدنا نعمل انتوبيشن. ليه؟ لانه بيعمل اديما، بيبلع الدم، ممكن دغري يعمل ديتيريوريشن، فهو دغري اصلا انتوبيشن ممكن نعمل تراكيوستومي. ننزل لونجز اذا في نمونيا، في نموثوركس. بالمبدا النموثوركس الا اذا كان تنشن كثير والمريض اللونجز تبعته تعيسين، لا اضطر اعمل انتوبيشن للنموثوركس. بس لونجز كلونجز كانترستيشن، خلينا نبلش من برا. كلونجز تروما، اوبن تروما، مالتيبل فراكتشر اوف ذا ريبس، فليل تشست، نيوروماسكولار ديزيز اذا في عندي ALS، اذا في عندي مريض عنده سيفير نيوروماسكولار ديزيز، شو بعرفني بيناباري او اي شيء، فبفوت لجوا على البارنكايما، نمونيا، ARDS، alveolar hemorrhage، lung cancer، chronic lung disease، exacerbation of chronic lung disease. هارت اذا في عندي massive MI مع heart failure مع pulmonary edema او massive PE عملت له arrest، لانه PE بالمبدا ما بتعوز intubation. massive PE مع عملت له arrest، مع عملت له right heart strain، هذه هي الانديكيشن باللونجز. بيرجع سيستمك هو السبسس CO2 retention. ما ننسى CO2 retention ممكن تكون chronic COPD exacerbation، والCO2 retention ممكن يكون في عندي suppression of central nervous system تعمل CO2 retention. فإذا الكرايتيريا في شيء كتير مهم. كرايتيريا ممكن يكونوا values lab values، وممكن يكونوا مش ممكن لازم يكونوا lab values وكلينيكال. يعني في patients COPD الPCO2 عندهم 65 وهن عادي معودين على الPCO2 65، فاذا ما ضروري انا اقول انه والله الPCO2 اذا مثلا هون حاطين هن كلها هذا بالكتب بحطوا انه والله PCO2 اكثر من 55 انا بدي انتبه. لا، ما راح انتبه، راح اعمل انتبيشن لمريض اذا PCO2 هو معود عليه. كيف بعرف انه هو معود عليه او كرونيك؟ بكون pH رفلي نورمال، يعني فوق 7.35، فاذا رفلي نورمال pH. هايبوكسيا كمان في مرضى معودين على كرونيك هايبوكسيا،
شوفوا انا لو مريضي ما ذكني ما عنده هايبوكسيا هي از لوكينج ويل، فاذا هيدي الهايبوكسيا كرونيك من الكرونيك لونج ديزيز، ما بأنتج مريض بس لانه بي او 2 less than 60. تكيفنا اياه من الفنتيليشن تايدل فوليوم، ما بقدر اقيس على التايدل فوليوم اكيد عن مريض مش انتوبيتد، بس رف يعني كيف نيجاتيف ريسبيراتوري فورس less than 25. هيدي بنقيسها على الميكانيكال فنتيليتر. initial ventilator setting FiO2 100%، بيب 5 respiratory rate 12 to 15. يمكن المريض عامل CO2 retention بعلي شوي في respiratory rate. indication for extubation أو أيمتى أنا ببلش فكر أعمل weaning. whenever I intubate my patient I should think of extubation. طيب يا جماعة الخير، every patient on respirator واجب كل نيرس كل يوم الصبح يعملوا sedation vacation. نحن لما بنحط على تيوب عم نحط sedation اللي هو كلكم بتعرفوا دوركم فانتا بروبوفول ازميرون يوروماسكولار بلوكر. بالمبدا نادر ما نحط بقى ازميرون لانه عم نعطي ازميرون لمريض عم ماشي ستيرويدز ولمريض رح ينام فتره طويله، فاذا شو صار بالمسلز دمروا. عم نجرب قد ما فينا اذا بتشوفوا بالاي سي يو ال10 مرضى الانتوبيتد قد ما فينا ما عم نعطي يوروماسكولار بلوكر في مريضه وحده على الازميرون. البروبوفول سيفر ذان ذا اذرز لان البروبوفول سريع انه يخلص وما بيعمل كثير ماسل ويكنس. الدورميكون مشكلته انه بيجمع كثير بقلب البادي اذا في رينال فيلر، وكثير مرضى عم يعملوا رينال فيلر بالكورونا، اذا من الكورونا اذا من الديهايدريشن اذا من الكرونيك كدني ديزيز. فاذا الفنتانيل كمان بيجمع للبين. الفنتانيل هو مورفين فكمان بيجمع، فاذا نحن عم نجرب كل يوم الصبح بدنا نجرب نوقف سيديشن ونجرب نشوف هذا المريض هل هو able to be weaned off respirator ولا لا. بدنا نراقب وبدنا نشوف بعدين. انا ما عملت له sedation vacation، عم طلع المريض نحن حاطينه انتي كوagulation طلع عامل اي سي بي لسبب من الاسباب ما بعرف شو فيه. فاذا انا اذا ما عملت له اساسا ما وقفت السيديشن يمكن عامل اي سي بليد ويمكن اقدر اعمل له شيء، يمكن اقدر اعمل له درينج، يمكن ما بعرف. فديلي سيديشن فاكيشن حتى لو عمل شيء هيك بنتبه انه في مشكله. بعمل ديلي سيديشن فاكيشن. طيب بعمل وينينج لما ببلش الاف اي او 2 less than 50 او less than 60. يمكن اعمل وينينج بس مش بهدف الاكستوبيشن، اعمل وينينج لحتى المسل باور، شوف المسل باور. طيب clinical parameters resolution or stabilization of disease process hemodynamically stable، يعني منا على ليفل فيد هاي دوز انا برجع عم فزر اعمل له وينينج. intact cough and gag. هلا مش ضروري يكون intact cough لاعمل له وينينج، بس الكاف والجاج هن اساسيات لاقدر اعمل اكستوبيشن. اذا ما عندي كاف ولا جاج بدي اروح على tracheostomy. spontaneous respiration بيقدر ياخذ spontaneous respiration. acceptable ventilatory setting هن FiO2 less than 50، PEEP less than 8، PaO2 less more than 75، pH more than 7.25. So أنا بقدر أعمل بالpressure support وبالتي بيس وبالباف بلس البروبورشنال اسيست اللي حكينا عنه. طيب numerical parameters البي على اف، يعني PO2 على FiO2 اكثر من 400 عند النورمال رينج. الوينينج ثريشولد بقدر بلش اعمل وينينج اذا اكثر من 200. تايدل فوليوم 5 ل 7 ملل عند النورمال، 5 ملل بير كيلوغرام. ريسبيراتوري ريت لازم يكون اقل من 40. فايتال كاباسيتي 10 ملل بير كيلوغرام. من فوليوم less than 10 ملل بير مينت. وينينج ثريشولد هو نيجاتيف انسبيراتوري فورس. نحن ما عندنا مانومتر لنقيس البريشر، بس لازم المريض يقدر ياخذ نيجاتيف فورس ماينس 25. يعني بالاذن من الكورونا بدي اشيل الماسك، يعني بسكر له التيوب وبطر هو اصلا عم ياخذ هيدا. فاهم؟ المانومتر بحس ال 25 اذا كانت اقل من 25 قادر يشفط مظبوط. رابيد شالو بريثنج اندكس هو ريسبيراتوري ريت على تايدل فوليوم. كمان لازم الريسبير بشكل عام، يعني مش ضروري انا احسبها. هو الريسبيراتوري ريت ما لازم يكون اكثر من 40، والتايدل فوليوم ما لازم يكون اقل من 6 to 5 ملل بير كيلوغرام.
سو هول ببيشنتس الاي ار دي اس كيف بحطهم صرنا حكينهم يعني تقريبا كلهم مثل بعض. spontaneous breathing trial settings peak 5 pressure support 0 to 5 FIO less than 40 breathe independently. anyway شو يعني انا حطيت pressure support اكيد بتلاحظوا في كل واحد عنده طريقته. انا مثلا بحطه بالهاي pressure support برجع بنزل في ناس او بغير institutions ببلشوا باللو وبيطلعوا ليشوفوا قديش مريضهم مريضهم عم بياخذ تايدال فوليوم. انا هدفي التايدال فوليوم يكون اكثر من 6 مليلتر او 5 مليلتر بير كيلوغرام. فبصير بعلق بالبريشر سبورت او مثلا انا البريشر سبورت مثلا انا ببلش بهاي انا والاي سي يو كله هون فببلش بهاي بصير بنزل شوي كل ما الاقيه متحمل وعم ياخذ فوليوم اكثر كل ما بنزل شوي وبرقبه. اوكي breathe independently for 30 to 120 minutes. ABG is obtained at the end of spontaneous breathing trial. اكيد حيقولوا لي جماعه الاي ار اللي اكسبنا مريضه اليوم انه ما اخذت اي بي جيز، كانوا ياخذين اي بي جيز قبل. مريضه لها انتوبيتد 4-5 ساعات مش ضروري ياخذ لها اي بي جيز. اي اساس رابلي all the clinical condition يعني مناخك منيح، اكسجينيشن منيحه، البارامترز منيح، والسبب هو كان برونكوسباس مفك البرونكوسباس، هذا مش ضروري ياخذ اي بي جيز. هذا كيس باي كيس. بس بالمبدا بمرضى الاي ار دي اس مش رح اتناول بالاي بي جيز لانه بكون عامل سي او 2 ريتنشن على السبونتينيوس بريذنج ففي مشكله. في امتى بوقف لما تصير تكنيك، لما الساتوريشن بتوطى كثير، لما الهارت ريت بيعلى كثير، لما بيكون في عندي ارثميا. يعني اذا مريض عمل اي فيب بتاك بدي وقف يعني ما بكمل سبونتينيوس بريذنج ترايل. كارديك ديسريثميا والبي اتش لازم 7.32. الكوز شو هن الكوز؟ انكزايتي اجيتيشن وهيدي كثير مهمه. نحن عم نجرب نشتغل اوقات كثير مع السايكايتريست عشان نعطي تريتمنت للانكزايتي الموجوده بشكل مخيف. بنزودازيبين او هالدول ممكن نعطي شويه فاليوم، نعطي شويه هالدول. بدنا ننتبه برونكيتي اسكونتراكت او كارديك ديزيز اسكونتراكتيشن فور هالدول. طيب الكترولايت ابنورماليتي بتصلح الالكترولايت ابنورماليتي، مثلا كارديك اسكيميا، بالمونري اديما، مال نوتريشن. مشكلتي بالمال نوتريشن هلا كثير القلب من عم بيكون واطي وعندي مشكله بالبيشنتس هيدا الهايبر كاتابوليك ستيت. انكريز انترا ابدومينال بريشر، مثلا مريضه اوبيز مثلا عنده اسايتس بدي يصلحها، هايبوثايرويدزم، اوتوبيك يعني مثلا يعني اللي هو هاو تو ميجر اوتوبيك هو اكسبيراتوري هولد كمان هيدي لازم نشوفها. برونكودايليتد ثيرابي. طيب اخر شيء رح نحكيه هو النيد فور تراكيوستومي. مثل ما قلنا اذا انا ما عندي كاف، مريضي ما عنده كاف ولا عنده جاد، اذا بشيله يعني ما رح يحمي هيدي الايرويز، فاذا انا بدي بحط له تراكيوستومي. advantage its issue of airway stability can be separated from issue of credits for extubation. make who can decision to extubate يعني بقدر دغري بشيله عن الريسبيريتور بحطه على النك كولر and وفيني دغري مثلا نرده على الريسبيريتور بخفف الريسك للباب. may decrease work of breathing لانه قطعنا كل هيدي المنطقه اللي ممكن تسكر اللي هي فيها فات واللي هي فيها الاوفيلا واللي هي فيها كل هيدي الفوكال كوردز. decrease work of breathing, avoid continuous vocal cord injury, improved bronchopulmonary hygiene. يقدر يفرشوا له اسنانه وماوث هايجين حتى اذا واعي مضبوط المريض بصير ياكل منيح، بيحسن الكوميونيكيشن. يمكن مريض عنده مشكله مثلا نيوروماسكولار ديزيز، خلص يمكن عنده جاد بس ما عنده كاف ريفلكس بالمره، فما فينا نعمل اكسبريشن. disadvantage long term risk of trachea stenosis, procedure related complication 4-6%. فهذا بشكل عام ان شاء الله ما نكون كثير كانت ثقيله الميتينج.